vous saluer tous et de saluer Monsieur Ndebo, l'attaché culturel de la Côte d'Ivoire, qui est notre invité d'honneur et qui a dû se déplacer de Rabat pour être parmi nous ce soir. عنده بعد إنساني وهذا البعد الإنساني ما جاش من فراغ. بعد إنساني جاي واحد التوجهات ديال صاحب الجلالة الله ينصرو اللي عطانا خريطة الطريق بأنه للانخراط الفعلي ديال سواء الاقتصاد المغربي أو السياسي خص التوجه ديالي يكون نحو إفريقيا. وأنا جد سعيد لما كنشوف هذه الأروقة ديال الأفارقة، ولكن هادو أفارقة ما جايينش من إفريقيا، هادو أفارقة اللي أصبحوا مغاربة الآن مستقرين الآن في بلاد المغرب وكلهم عندهم البطاقة الوطنية ديال المغرب. إذا المغرب استطاع أنه بالثقافة ديالو يأطر القارة الإفريقية وأصبح الأفارقة يعني معتزين. وانا كنحيي السي المستشار المقيم بالسفاره ديال الكوت ديفوار على الكلمه الطيبه لما تكون واحد الشهاده ما السفراء او ممثلي السفراء الافارقه في المغرب، هذه شهاده كنعتزوا بها. C'est un événement marquant de la ville de Nador, de célébration de la semaine des migrants au Maroc à sa 3e édition. لقد تحولت مدينة نادور من مصدر للمهاجرين بامتياز إلى مدينة عبور واستقبال بسبب موقعها الجغرافي الجسر بين قارة إفريقيا وقارة أوروبا. بعد تبني المغرب للاستراتيجية الوطنية للهجرة واللجوء تحت الرعاية السامية لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله. À la tradition. Cette tradition que nous enseignent nos ancêtres depuis, celui de la salutation fraternelle et respectueuse. En ces thèmes, je vous dis bonsoir. C'est avec un réel et immense plaisir que je représente aujourd'hui la Côte d'Ivoire en tant que pays invité d'honneur à cette 3e édition de la Semaine des migrants au Maroc. Nous avons lancé ce rituel de semaine des migrants pour un petit peu commémorer la journée internationale des migrants.